مساء الخير وحلقة جديدة من برنامج الناقد. صدر عن دار البوابة كتاب محتالون ظرفاء، وينخرط في إطار مشروع الصحافة في كتاب الجيب للإعلامي الأستاذ الحسين يزي. مرحبا بك. أنتم أذكر بأنكم مدير موقع أجورا بريس. إذن أول سؤال يتبادر إلى الذهن وملاحظة أيضا، الحجم الصغير للكتاب، لماذا هذا النوع من الكتابة مع كتاب الجيب؟ مساء الخير، شكرا زميلي أحمد على الاستضافة في إطار هذا البرنامج الهادئ واللذيذ، باعتبار أنه له علاقة بالقراءة ولذة القراءة وأيضا لذة الكتابة. هذا كتاب الجيب هو في هذا الحجم لأنه يحترم أولا المقاييس الرقمية والعلمية لكتاب الجيب. ثانيا، هذا النوع من الكتابة هو جاء بعد، يعني إذا ما نقولوا، بعد لأن الصحفي خصو يعطي معنى لما يكتب، أو أن الصحفي إذا أراد أن يكون معنى لما يكتب، يجب أولا إما أنه يفوز بجائزة أو أنه يتلقى شهادة من ذوي المعرفة على ما يكتبه من كتابة. إذن هذه التجربة كانت في إطار كتابة القصة الصحفية. حدث هذا في نهاية 2010، يعني غامرت في أن أكتب هذا النوع من الكتابة، القصة الصحفية. لماذا غامرت؟ غامرت لأنه حاولت أن أكتبها سنة 2005 ولم أتمكن، يعني إلى حدود 2010. يعني الموانع موضوعية أم مهنية؟ لا، هي موانع أنه لم أجد الاستطاعة أو القدرة على كتابتها، لأنها كانت مستعصية كثيرا. وإلى حدود قلت نهاية 2010 حاولت، كتبت 3 قصص، ففكرت في من يشجعني أو ينهارني، يعني يمنعني من الاستمرار. فتذكرت أن أراسل الراحل، يعني آنذاك هو عبد الجبار السحيمي رحمه الله، ولكنه كان طريح الفراش. يعني كنت أبحث عن يعني هو مسألة ذاتية، يعني أن المرجعية وشهادة يعني لتزكي أو تشجع على العمل. ثم فكرت في أسماء أخرى، فانتهى يعني اختياري على الأستاذ طلحة جبريل. والأستاذ طلحة جبريل لم يسبق لي أن التقيته، يعني وحتى أنه لما التحقت بالصباح في نوفمبر 2002 كان غادرها بشهر أو شهرين. بالتالي بحثت عن عنوانه الإلكتروني، فأرسلت إليه القصص ال3 وطلبت منه أن يعطي رأيه يشجع أو يمنعني من الاستمرار. ففعلا بعد 3 أيام تلقيت يعني جوابا مفرحا، وقد دونت هذا الحكاية في الكتاب أيضا، وبالتالي تابعت الكتابة إلى أن انتهت. إذن ساهم الأستاذ طلحة جبريل في هذا الكتاب؟ نعم. إذا أردنا. نعم ساهم. وما أفرحني أنه لما كتبت إليه الرسالة لم يكن يعرفني شخصيا، يعرفه أنا من القراء ديالو يعني من زمان، ولكن في توقيع الرسالة ديالي كتبت الحسين يزي. قلت إما أنه غادي يكون تعرف هذا الاسم أو أنه لا يعرفه، يعني. ففاجأني لما سأل عن حالي، لأن عهدتك في الصباح فين مشيتي، زعما فين وليتي من بعد. ففرحت. ثم حتى الشهادة ديالو أنه من النوع الذي لا يجامل، وليست لي، لم تكن لدي به علاقة شخصية أو يعني على كل حال هو تقليد محمود أن يكتب صحفي أو كاتب آخر ويعرض ما يكتب، يعرضه على كاتب آخر محنك أو أكثر دراية. فهذا يعني فيه كثير من الشجاعة، شيء جيد. إذن يندرج هذا المشروع في إطار، يندرج هذا الكتاب في إطار مشروع اقرأ وارقى، يعني تشرح لنا هذا المشروع. هذا المشروع ديال اقرأ وارقى هو مشروع وبرنامج متكامل
حامل المشروع هو واحد الشاب اسمه علي ليلي، وهو شاب يعني درس الصحافة ولكنه لم يشتغل فيها، يعني لم يشتغل في أي جريدة أو في أي منبر إعلامي. اشتغل في الجانب التسييري. نعم تماما، تدبيري. يعني أنه التسيير والتدبير، وأنه إلى درجة أنه تخصص في دراسة المشاريع ومشاريع والتكوين في التنمية المهنية في كل ما يتعلق بالصحافة والإعلام. وأعتقد أنه استطاع أن يقنع وزارة الثقافة في شخص الوزير السيد الصبيحي بأن يتبنى جزء من هذا المشروع ويدعمه، وأعتقد أنه سيعلن عن هذا المشروع المتكامل لدعم القراءة، وهو يعني الناشر هو البوابة، على أساس أنه غتكون جزء في كتاب الصحافة في كتاب الجيب، ثم كتاب الجيب الخاص بالأطفال الذي سيوزع جزء منه بالمجان في القرى بالنسبة للأطفال، وأنه سيعلن عن هذا المشروع تقريبا في المعرض الدولي للكتاب نهاية الشهر فبراير الجاري. إذن أعود إلى مضمون الكتاب. إذا اعتبرنا أن هذه الكتابة الصحفية أنها تتميز بأنها بائدة، يعني كتابة مستهلكة بائدة، أليس هذا الكتاب محاولة لعدم تأبيد لإحياء الكتابة الصحفية؟ والكتابة الصحفية هي عمليا كتابة بائدة، يعني خاصة الكتابة المتعلقة بالخبر، يعني أنه منتوج يومي، يعني الغد خاص منتوج جديد، يعني بالتالي فهو قابل للتلف، يعني للتلف وبسرعة كبيرة. بالتالي هناك أجناس أخرى صحفية يمكن أن تدوم، خاصة إذا أخذت طابع، إذا مزجت بكتابة أدبية. وأعتقد أن هذا الجنس هو جنس القصة الصحفية، بالتالي يعني يمكن أن يفرغ هذا النوع من الكتابة ويوضع في كتاب ليأخذ يعني معنى آخر وجودة أخرى. أعتقد أن هذا هو التوجه أو الانطلاقة اللي انطلقنا منه، أن الكتابة الصحافة في كتاب الجيب، يعني أن منتوج صحفي ممكن أن يعيش إلى عمر أطول إذا وضعناه في كتاب، خاصة القصص الصحفية، الاستطلاع، البورتري، التحقيق. يعني تنظن هذا هو الفكرة ديال الصحافة في كتاب الجيب، يعني لإعطاء عمر أطول للعمل للمنتوج الصحفي بشكل عام. إذا نلاحظ في الجرائد العريقة العالمية كالهيرالد تريبيون والنيويورك تايمز مثلا، أن مثلا كبار الصحفيين يكتبون كتب تكون نتاج للمادة التي يكتبونها في جرائدهم. مثلا توماس فريدمان يخرج لنا كتبا في كل مرة، وتدخل تكون الخيط الناظم بينها هو وحدة الموضوع، ويخرج كتابا في التحليل مثلا عن الشرق الأوسط، يجمع زبدة كتاباته في الشرق الأوسط وينشرها. ألا تفكر في نفس المشروع مثلا؟ هو ممكن الفكرة واردة، يعني حتى أنه لدي فكرة ديال كتاب في هذا الإطار، هذا المشروع ديال اقرأ ورقة، هو حكاية الجرائد. هذا هو العنوان الحالي، يعني أنك تحكي عن ما يحدث في الجرائد، يعني الطرائف وطبيعة الاشتغال وطبيعة الشخوص والقرارات وخطوط التحرير إذا شئت، يعني تحكي على تجربة 18 سنة ديال العمل في الجرائد. كل جريدة ما يميزها، كل هيئة تحرير ما يميزها، يعني الأحداث اللي كتسبق الاجتماعات وأحداث خلال الاجتماعات ديال هيئة التحرير. يعني هذا ممكن مستقبلا أنه يكون جاهز هذا النوع من الكتاب. هل تعتقد أن القصة الصحفية هو جنس قائم بذاته؟ بطبيعة الحال هو جنس قائم بالذات، هو جنس مستعصي، وجنس يحتاج إلى أولا إلى تجربة ضرورية، ويحتاج إلى تجربة ميدانية، يعني تجربة ميدانية، يعني أنك تكتب، لا يمكن أن تكتب قصة صحفية يعني خيالية، يعني أن تكون يعني عاينتها أو يعني عشتها
بالتالي وتحتاج ايضا الكتابه القصه الصحفيه تحتاج اضافه الى التجربه، تحتاج الى امتلاك اللغه، يعني الى ان قراءه مسبقه ديال العمل الادبي، ديال الروايه، ديال القصه القصيره، وكل هذا يجتمع ويمكن ان ينجح الصحفي في كتابه او في محاوله كتابه الجنس ديال القصه الصحفيه. اعتقد انه من اصعب الاجناس الصحفيه فيما هو القصص الصحفيه. وهل تعتقد أن الصحفي هو كاتب ناجح، بمعنى أنه يمكن أن يخرج من رحم الصحافة المكتوبة أو الإعلام السمعي البصري كاتب ناجح، يعني كاتب كتب ينتج كتبا؟ اعتقد في المغرب العكس هو اللي كاين، العكس يعني العكس ملاحظ، يعني أدباء اقتحموا عالم الصحافة فنجحوا. يعني من الأمثال بفضل امتلاكهم للأداة الأساسية وهي اللغة. هي اللغة تماما. ومن هؤلاء أعتقد عبد الكريم غلاب، الراحل عبد الجبار الصحيمي، السي محمد الزفزاف رحمه الله، يعني أسماء كثيرة. ولكن لا أعتقد أنه رغم أن الصحفي يمتلك آلية الاشتغال أو يكتشفها ويكتسبها، ولكن نادرا ما تجد صحفي مغربي خرج من الصحافة وأصبح كاتبا أو روائيا. لا أعتقد أنها مغامرة يعني لأن الكتابة الأدبية تحتاج إلى يعني لغة أقوى، إلى يعني توفر على الصورة، على خيال متخيل، خيال واسع على. نعم. آخر سؤال: يرمي مشروع اقرأ ورقة إلى تأسيس المجلس الوطني للقراءة، وهذا ألا ترى بأن هذا مشروع كبير ضخم، ورش، يمكن أن نتكلم عن ورش وليس عن مشروع؟ والفكرة ديال المجلس هذا هو الأصل، يعني هذا هو الهدف الأسمى، هو أن يكون في المغرب مجلس وطني للقراءة. لأن ما ينقص، لأن من معايير تطور أي مجتمع هو انتشار عادة القراءة. والقراءة هي إلى القراءة والتثقيف هو اللي بغينا نسميه هو البارشوك حقيقي ديال أي مجتمع من الانحراف. من ما يلاحظ الآن حاليا في السنوات الأخيرة هو انتشار ثقافة الفيسبوك، وانتشار مثل هذه الثقافة تعطيك تبسيط في المواقف. يعني كتولي هناك جهل بالقضايا الكبرى، هو تسطيح، يعني تسطيح المعرفة، مواقف سطحية، يعني لا في المجال السياسي ولا في المجال الاقتصادي ولا في المجال يعني الاجتماعي، تتكون مواقف يعني كتسيطر واحد الثقافة ديال الانفعال وردود الفعل، وفي غياب يعني وهذا الشيء سببه القراءة. يعني ما كايناش قراءة وما عندناش قادة رأي في الإعلام، قادة رأي حقيقيين عندهم مرجعيات حقيقية لا سياسية ولا ثقافية. يعني هناك أغلب قادة الرأي أو الذين يعتبرون أنفسهم الآن قادة رأي في الإعلام هم أناس يعني سقطوا هكذا من مثل ما يمكن مظليين فعلا، لأنه من قبل يعني كانوا هناك قادة رأي عندهم واحد تكوين يعني مأصلين. إذا قلتي القرشاوي قائد رأي يعني مأصل، عبد الكريم غلاب قائد رأي، تختلف معه أو تتفق معه لأنك أنت تحاور أو أنت تقرأ لقائد رأي حقيقي عنده مرجعية سياسية، عنده ثقافة، عنده يعني مأصل بالدارجة، تنقول مأصل. في المقابل هناك قادة رأي ما مأصلينش، يعني ولاو عندنا لقطاء في السياسة وفي الفكر وفي الإعلام أيضا. هو اعترض نقطة يعني ننهي بها البرنامج، نقطة مهمة جدا، هي أن الآن يسري اعتقاد بأنه ثقافة الانترنت أو البحث في محرك البحث جوجل مثلا يغني عن الكتاب، وهذا شيء غير صحيح. لا يمكن للإنسان أن يحصل ثقافة رصينة من خلال الانترنت فقط، يعني لابد من الكتاب. لم يبقى لنا الوقت. نعم. هذا النوع من الثقافة يقتل الروح الوطنية والروح ديال الإنسان يعني ككائن. بالضبط. إذا كنشكرك أستاذ
حسين يزي على تلبية دعوة البرنامج. أتمنى أن ألتقيك في لقاء قريب، وأضرب لكم موعدا في الأسبوع المقبل. إلى اللقاء.